السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ معكم الباشمهندس محمود سمير. النهارده معانا جهاز اللي هو الجهاز ده ايكون 7 بلس فيه مشكله اي سي صوت، ان شاء الله هنعمله مع بعض دلوقتي وان شاء الله تستفيدوا من الفيديو ده. تعالوا نشوف مع بعض الفيديو.
ايوه ايوه. الو الو. خلاص.